السلام عليكم. نروحو نحضروا وصفه تاع مقارون double sauce بزاف بزاف بنين. كما راكم تشوفوا في كاسرونه ديروا مقارون تاعكم يغلي مع شوية ملح وشوية تاع الزيت، ولا هنايا في مقلة واحدة اخرى ديري شوية تاع الدهان شوية تاع الزيت، قلي حبه تاع بصل تكوني رابيتيها، حبه طوماطيش تكوني رابيتيها، مغرف طوماطيش حقوطي و les épices اللي راني كتبتهم لكم، قلوهم مليح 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 كما راكم تشوفوا، وزيدوا لهم فنجان تاع الماء، غطوهم خلوهم على جهة يطيبوا. ومن جهة واحدة اخرى جيبوا كاسرونه ديروا فيها مغرف تاع الدهان، خلوها حتى تذوب، زيدوا عليها مغرف تاع الفرينة، خلطوهم ب spatule مليح مليح حتى تذوب لكم هذيك الفرينة، زيدوا عليها كاس تاع الحليب وقعدوا تخلطوا خلطوا خلطوا ما تحبسوش حتى تتقل لكم هذاك الخليط تاعكم. زيدوا لها الفرماج، فرمجيها يا اختي وخلطيهم حتى يذوب هذاك الفرماج. حطي هذاك المقارون تاعك في la sauce الحمراء اللي كنا وجدناها، خلطيهم في رحبه مليح. بعد ما تخلطيهم فرغي عليهم هذيك la sauce البيضاء اللي كنا وجدناها، خلطيهم مليح مليح، ديروا لهم شوية fromage râpé، غطي عليهم. بعد ما يذوب الفرماج قدميه واعطيني رايك في البنه. سلام.